This is the emergency broadcast system. The CDC is advising that you stay in your home. We show up. La famille, bien ou bien, on se retrouve le mois nouveau vlog, nouvelle vidéo. شحال في الساعة دابا نشوف معكم ما عرفتش غيبان ليكم ما يبانش. الوغ 5 ولا 6 الصباح نورمالمون بلاتي نشعل غير الضو. نورمالمون جو دوفي اليوم كان عندي ماراطون مع وي كازابلانكا، كانوا عرضوا عليا بروغرام ماراطون مي كنت معول مشيتو ما نكذب عليك. ملي تنشوف لا ميتيو الخارج ملي غتبان ليكم كتبان ليك الشجر شويه ويطيح من بلاصتو. راكم مذيح جبونس تسمعوه اي كذب عليك جي با انفي دو كروفي. نصدق سيمانه كامله لا مسكولا والو. سورتو كون مع البروجي اللي خدام فيه خصني نكون ديسپونيبل تنمشي على كل صباح. دونك مالي على حالتي جانول داكور ماشي مشكل. يوغا دوطخ اوكازيون نمشيو نجريو بوكوب نجريو كاملين صافي. دونك غنمشي نكمل نعاسي نتلاقاو دون كيلكو زور ديزي كيلكو زور. Mais c'est quoi ça? Mais c'est quoi ça? اش هادشي؟ واش هادو بنيتهم باغيين يديرو ماراطون في هاد الشتا هذا؟ واش سي با بوسيبل. باش زادو علينا قاطعين الضو، ما كاينش الضو، ما كاين كارديو، ما كاين ماراطون فيتا. مي سي با غاف غادي او موان نوريكم باش غنصوب الفطور ديالي. دونك سا سي الفطور اللي كنت غادي نصوب قبل ما نمشي للماراطون بواحد ساعه ونص لو طون نهضم. شويه ديال الحليب غادي ندير فيه لا بانان، ندير فيه واحد شويه د لافوكا، ندير فيه لاواي ونطحن كلشي، نزيد واحد شويه ديال فلوكون دافوان عاوتاني كوم سورس دو كاوس. دونك عندي هادشي كامل مجموع، ومع هادشي غادي نزيد واحد كلكو بانان استوار يبقى عندي ماكسيموم دينيرجي. الوغ ماشي مشكل، اليوم ما قديناش نديرو كارج ديالنا الماراطون. داكشي غادي نديرو غادي نمشيو على اون سيونس ديال الفخاد. سي ما غنقولش لكم سي اوسي انتونس، هي بصراحه سي بلوز انتونس. سيونس ديال الفخاده ما عندكش طون ريكوبيراسيون، تجري ملي تدير الماراطون تجري على ريتم واحد. الوغ انا جو بريفير بصراحه فير اون سيونس ديال الفخاد اللي غنمشيو عليها. دونك شنو تران ريغلي المكانه باش نحسب لو نومبر دو كالوري اللي غادي نبغولي في لا ديرنيير سيونس ديال لا سي جي ان. غادي نمشيو سيغ اون سيونس ديال الفخاد، غادي غنخدم لا اون بي سيت لا اون سوبر سيت لا والو. غادي نخدم اون سيونس عاديه باش تكون انطونس افيك لا شارج ان شاء الله. داكور لي زيكزارسيس اللي غتشوفو انا كل مره تنبدل. داكور دي فوا تنبدا بسكوات، دي فوا تنساليفي، دي فوا تندير سولفي تير، دي فوا متنديروش، دي فوا تندير الاكستنسيون، دي فوا متنديرهاش، دي فوا تنخدم بريز سيري بريز لاج. كل مره وشنو داكور الواحد مزيان يبدا يبدل لي زيكزارسيس. غادي نمشيو ديما جو بونس ندير لكم ان مونتاج ميوزيك هاد المره تقولوا لي شنو تفضلوا عاوتاني. اي كيف قلت لكم تمشيو ديما على 4 لي سيري صوف اول اكزرسيس غنمشي بعدا على 10 دقائق ديال الفيلو، غندير واحد شويه ار بي ام نسخن الفخاد. اونسويت لي زيتيرمون واحد شويه خفاف، ايتيرمون خفاف. اي لي سيونس تمشي ديما على اول اكزرسيس ندير فيه 6 لي سيري منهم جوج ايشوفمون، والشي الاخر تمشي على ديما 4 تمشي على 15 ريبيتيسيون. علاش عندنا دي فيبر لونط دي فيبر كورت، كاين اللي محتاج لي سيري طوال ولي سيري قصار. دونك غادي نمشيو على 15 ريبيتيسيون 15 12 10 8 داكور عربيه فرونسي 15 12 18 ريبيتيسيون. الخراويط كاع الا قدرتي دير 6 مي تكون ايبر ثقيله. داكور لا سيري الاخرى خدمه ثقيله لو بلو لوغ بوسيبل. تنقول بوسيبل ماشي شي شارج ديما غتهز بها حتى دو ريبيتيسيون غادي تاكلها في ظهرك. داكور لا شارج كو تو ميتريز واحد 7 ريبيتيسيون اي هادشي اللي كاين. صافي مشيو
شو معايا. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. Make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fucking fight back. Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fucking fight back. Alors, عندي durée d'entraînement هي ساعتين فيها 777 كيلو كالوري. Donc c'est une séance اللي فيها l'échauffement bien sûr, عند فيها les étirements et فيها la séance ديال واحد ساعة ونص ديال الفخاد. Donc c'est pour moi c'est suffisant. درنا البريس، بديت بالبريس والسيريه الاخرى درت 20 كيلو في كل جهه ودرت 100 ريبيتيسيون. هذيك في السيريه الاخرى فرقعتهم مزيان، حسيت بواحد لا كونجيستيون ديال المنط. اي اون بليس دو سا كي شفتو في الاكستنسيون درتها بريز سيري، جامب سيري. Les genoux تاعهم فريمون ملاصقين. troisième exercice خدمنا ان اكزرسيس اللي كيشبه السكوات درتو في لاسيستي. deux exercices ديال لي زيسكيو خدمتهم اون بيسيت داكور، غير تنسالي من هذاك تمشي للاخر عاد تناخذ طون ريكوبيراسيون وساليت بواحد دو سيري اون بيسيت تا هما ديال لي مولي. دونك سي اون بون سيونس كومبليت باش تخدم قدام واللور ديال الفخاد والتحت بيان سور لي مولي اللي اكثريه كينيغليجيو. الوغ لي مولي من الاصعب لي جروب مسكولير باش يديفلوبا. دونك ننصح الواحد باش يخدمهم ها سا مارش. دونك غادي ندوز بوست ورك اوت. تما 4 تمرات comme source de glucides juste après l'entraînement au shaker de la whey. 45 grammes hydropur, 10 grammes créatine ou 10 grammes glutamine parce que y en a qui ont monséqa, donc du coup خصني ندوي بجا ديال بغيتو تسمعوا شي حاجه. calme. اي من هنا واحد ساعه ونص ندوزو للغوبا ديالنا. اشاك فوا ملي تنبغي نصوب الغوبا تنهز معايا دوينه كامله. اليوم كيف عارفين بعد الكدي عييت نشرح لكم ديما في شاك فيديو تنكثر مناش من لي غلوسيد، تنبغي نعمر بلي غلوسيد باسكو كي شفتو 700 كالوري راه ما ساهلاش ملي تتحرقها. دونك الا ما كانش عندك اسي دينيرجي كي غدير باش تضبط لاصونس داكشي نيالي بلا هادشي ما كاين لا فورما لا والو. دونك انا كيشوف تنصور كلشي في اليوتيوب غنحاول ندوي بزاف كون ما نتعطلش بزاف في لا فيديو. دونك اش غادي ناخذ
source de glucides عندي هنا إبلي تندير فيها عاوتاني شويه ديال الزبيب عاوتاني encore de plus de glucides. عندي شويه ديال الدجاج تنديرها مع البصله comme source de protéines, d'accord. Pour le source ديال البون فات تندير واحد شويه زيت العود bien sûr la base de chez base وتندير واحد نص افوكا في باغ روبا نص في الغداء ونص في العشاء. مع هادشي الا بغيت عندي encore une autre source de carbs طاطا حلوه تندير في الفران بشويه زيت العود شويه ديال البزار شويه ديال الملحه شويه ديال السوداني ماشي شويه السودانيه بزاف ديال السودانيه تنزيد باش ندوز كيف قلت لكم تنعيا ما بقيتش باغي ندوز بالماء بدا كيطلع لي شويه في الراس ما بقيتش ندوز بالتيفير بدا كيطلع لي في الراس باش وليت تندوز باحماض امينيه تو سامبلومون تناخذ واحد نص كوب ديال البساعه شاك روبا تندوز به ساميل بوكو باش نهضم اونكور ميو بور ميو اسيميلي لي فيبر موسكولير شنو لي فيبر موسكولير بور ميو اسيميلي لي بروتيين اللي تاكل داكور مع هادشي لا باز دو شي باز لوميغا 3 اوكي. Et vu que je change le thé vert, le thé vert en capsule ديال ريفلكس. Donc 300 mg في الوحده تناخذ وحده في كل ربع، وحده في الفطور، وحده في الغداء وحده في العشاء. واحد البلان اللي كنت نديرو ديما مابقيتش نديرو، كنت نديرو شحال هادي مي اون فوا دخلت لاصيج حبستو اللي هو تنزيد العسل ديما في الغداء ولا في الفطور ولا في العشاء. داكور بور باش نطلع واحد شويه ديال البيك دانسولين. سوف كو في لاصيج الواحد ما خصوش يعيق بيك دانسولين كنت غطلعو من بعد لونطرينمون اونيكمون. علاش؟ باسكو ملي تطلع البيك دانسولين خاصك تعرف بان الجسم ديالك ما كيبقاش يسكريتي بزاف ديال الجي اش وهذه خايبه بزاف داكور. الا بغيتي تسيشي l'hormone اللي تخليك تسيشي لو بلوس سورتو من الكلش هي الجي اش. دونك داكشي علاش الناس اللي تلقاهم كيدقوا الجي اش تلقاهم ديما سيك من الكلش باسكو هي ديجا تدق في الكلش اون بلوس دو سا تتسيبلي بلوس لا سانتور ابدومينال ديالك داكور. دونك باش تطلع البيك ديال الجي اش باش يكون عندك الماكسيموم دو شونس ان الجي اش طلع خاصك ديجا دو ان تحيد عليك بزاف ديال الماكله اللي فيها اي جي طالع داكور بحال السكريات حتى التمر وداكشي ما تاخذوش كل نهار كامل خذوا مره وحده من بعد لونطرينمون داكور. العسل حتى هو اي حاجه وحده اخرى واحد المعلومه واحده اخرى قبل ما تنعس بالليل حاول ما تاكل ديرني روبا ديالك يكون بواحد ساعه ونص ساعتين قبل ما تنعس. علاش ما مزيانش تنعس وانت كتشكع ما غاتخليش الجسم ديالك عاوتاني يسكريتي الجي اش والجي اش مهمه. دونك اون اسيوس عاوتاني نعطيكم اخر اسيوس باش الواحد يسيشي حيد عليك لي يجي طالع وكل واحد ساعتين قبل ما تنعس. لا جي اش مهمه لا سيكريسيون ديالك. دوزنا لونغ سيري كالوري كيل كيفاش جاتني السميه بعدا جاتني هكاك بوزا سي ان بتي جو دو مو كيف شفتو كالوري كيل كتبتها بالعني بالكا بور فير ان دوبل كا ما عليناش. سي لا فان د لا سيري دوزنا مع 13 14 يمكن 15 ايبيزود مشيت على واحد لاساج كيف عرفتو اون ميني ساج ماشي شي حاجه خياليه مي اون ميني ساج اللي عطات ان بتي بو دو ريزولتا مون با لي كوي يعني مي سا تنحيدو اون فوا تنبغيو نديرو اون ساج ديال بصح سوف كو هاد لاسيج هادي درت اون بتيت ساج غير باش نحيد شويه ديال لا غريز باسكو كيف عرفتو دخلت في واحد لا بريز دو ماس غتمشيو تشوفوا لا سيري سميت لا سيري لو 210 كيلو دونك درتها قبل رمضان وصلت ل 107 لوبجيكتيف ديالي كان 110 وصلت ل 107 دخل رمضان ملي دخل رمضان شفت راسي ومازال عندي واحد شويه ديال الفاض دونك قلت ندير واحد لابتيت ساج فوالا. كنت باغي نشكركم على الناس اللي تبعوا لا سيري وكيجيو عندي كيقول لي جربت معاك داكشي لا سيج تبعوني عطيتكم دي فيديو كيفاش تحسبوا لي كالوري ديالكم على حسب لوبجيكتيف بريز دو ماس ولا لا سيج ولا المانتيان دونك سيروا تشيكيو في لاشين غادي تعرفوا داكشي كامل. دونك ميرسي انورمون على السوتيان ديالكم. بغيتو ندخلوا اون نوفيل سيري ديال بريز دو ماس علموني بينجي كتبوها في ليسباس كومونتير ندخلوا اون نوفيل سيري بريز دو ماس دابا فيكو ساليت لاسيج غادي نعاودو ندخلوا في اون بون بريز دو ماس المره ولكن غتكون اسي كلين داكور. دونك الا انت بغيتي تعرف كيفاش الواحد يدخل اون بريز دو ماس كلين امشي لايك بارطاج لا فيديو شحال ما كبرنا شحال ما غادي نتموتيفا باش ندير لكم الفيديو ونعطيكم معلومات جداد. ميرسي اونكور اون فوا بور تو. عجبتك الفيديو كيف قلت لك ان بتي بوز بلو كيف ديما انا جو فو دي تري بيتون ان شاء الله بور اون نوفيل سيري.